مساكم الله بالخير جميعا. هذه محاورة شعرية بمناسبة أسبوع المرور، لعل الله ينفع بها إن شاء الله، وهي جرت بين الشاعرين محمد بن حسن وإبراهيم الشيخي. الله يمسيهم بالخير إن شاء الله، ويعطيهم الصحة والعافية وطولة العمر يا رب. واللي واسم وبادي محمد بن حسن. فيقول محمد: يا مرحبا ترحيبة تضفي على كل الحضور، إعدادي ما هل المطر والله يديم العافية. أنا حبيت أشارك يومي جيت بأسبوع المرور، وابدي لهم وجهة نظر والله يديم العافية. قال إبراهيم: وبكل وفاء لدت وبكل بقاء لدت وفاء، والحفل بالناس معمور، إعدادي ما هل القمر والله يديم العافية. شاركتي بأسبوع المرور ولا تلف ولا تدور، لا تقطع اللون الحمر والله يديم العافية. قال محمد: من الحوادث من سلم فيها الإعاقة والكسور، أما باطن ولا ظاهر والله يديم العافية. والودي ودي لو يصير أسبوعهم 5 شهور، ولا نزودها شهر والله يديم العافية. قال إبراهيم: ترى السبب مما تشوف من الحوادث والأمور، ضعف البصيرة والبصر والله يديم العافية. طولتها قصرتها عقب البحر 7 بحور، ما طالي من شيء قصر والله يديم العافية. قال محمد: يا ابو محمد وش رايك وانت بالرايم خبور، وش السوات بهالبشر والله يديم العافية. والشور عندي ثاني مثلك يمتثل لا زيلي شور، اصحى تقرب للخطر والله يديم العافية. قال إبراهيم: لو كان ما نعرفك سميناك حفار القبور، تحفر قبر تدفن قبر والله يديم العافية. يا حضرة الباني سثير الرمل ما يبني قصور، جرب تعمر لك قصر والله يديم العافية. قال محمد: ما تدري انك زدتي نور الملعب ذا الليل نور، لو كنت مصري من مصر والله يديم العافية. الفرد ما ودي بتال الليل يا الشاعر يثور، أحد ربح وحد خسر والله يديم العافية. قال إبراهيم:
ظلمت شعار القصيم اللي لهم معنا حضور، أخطيت يا واحد نفر والله يديم العافية، يالله حسن الخاتمة شكلك من الموت مخاطور، علتك من فوق وحادر والله يديم العافية. سلامتكم.